ولكن رجلتها بالسميه ديالي. عطيك la carte nationale، المعلومات. اييه. مزيان، كتصونينا عليك هاد النهار الكباري. اييه العزيز. حيتاش عندك هاد النمرة هادي قديمه. هاد العشية ان شاء الله اورونج راه غتدير في هاد النمره، غتدير 500 درهم د ال recharge. بالصحة والراحة السي كريم. و 5 سنين هادي عاد تفكرتونا العزيز. بالصحة والراحة والسلام. واش اول مرة كنعطيوك شي حاجة ولا عطيناك شي حاجه؟ اه، اول مرة العزيز. بالصحة والراحة السي كريم، حنا غندوزو حتى 500 ودعيو معنا. بالصحة والراحه. الله يحفظك، الله يكبر بك. بارك الله فيك. عطينا شي نمره بلا هادي باش نتصلوا بك، نمره التليفون ديالك. نمرة 06، ولكن نعطيك ديال الاتصالات، ماشي مشكل. ما عندك شي وحده ديال 094. 4 90. واخا، واحد شوية حنا غندوزو لك هاد 500 ونتصلوا بك ان شاء الله السي كريم. الله يعنا بك، مرحبا. لا لا خطاك، الله يحفظك. ها واحد النصابه هذا كان بغى ينصب عليا شحال هادي، ولا عاوتاني دابا عيط لي قال لي اورونج كتهديك 500 درهم. دابا شنو باغي يدير لي؟ عطية. هذا الا بغيتي انت نصيفط لك التعبئه، كتعطيني رقم وكنصيفط لك ليه. دابا هو يقول لي الا بغيتي تستافد. الا بغيتي تستافد عطيني واحد الرقم. هو دابا بحال اللي زعما صيفط لي 500 درهم ربح. فهمتي؟ باش انا غنشوف 500 درهم. واحد النمرة صرفنا فيها 1000 ريال. ها هو يصوني عليا دابا في اتصالات، ها هو كيصون. نصرف لك واحد النمرة صرفنا فيها 1000. ها انتم اخوتي، ها هو كيصوني النصاب، انا نوريه. خصك دير له GPS صرف ولا؟ انا غنصيفط. ها انتم اخوتي، ها هو كيصوني. ها هذا نصاب كينصب، صيفط ان اورونج غادي تهديني تعبئه. خليكم معايا، حنا غنسجلوا يماه. اخي سمعني. اهلا سي كريم، بخير سيدي يعني. الله يحفظك، الله يكبر بك، الله يرحم الوالدين. بارك الله فيك، شكرا. بالنسبة لهاد 500، واش وصلت ال message ديالها؟ وصلنا اخي message، وصلني فيه 500 درهم، لا لا يخطيكم. قرا علينا ال message شنو فيه، الله يجازيك بخير. قال لك اسيدي، من نقول الرقم ولا بلاش؟ كاين واحد الرقم، اورونج تهديكم 500 درهم recharge، المرجو الاتصال في هذا الرقم. المهم الرقم ما عرفتش. قالوا اورونج تهديكم 500 درهم. الصحة والراحة ودعيو معنا، الله يجازيكم بخير. الله يجازيك بالخير، الله يرحم الوالدين. الله شوف. بارك الله فيك. شجعونا بحال هكا العزيز، شجعونا بحال هكا، الله يكثر من مثالكم. الله يبارك فيك. تاكد منها، شوفوا زادوها مع ال solde ولا مازال. غنشوف اخويا، ما خصني. عارف الطريقة باش كتشوف ال solde ولا نقولوها لك؟ الطريقة يا خالي وقيلا 555 بحال هكا. لا، دير 55 54. اييه. شحال تجي سي كريم؟ اما وصل، ما مازال ما تكونطاتش وقيلا. شنو قالوا لك السي كريم؟ مازال ما قالوا لي، غير ال solde اللي عندي. ما تزاد والو، حيت الا كانت ال solde عندك في الداير قل من 200 درهم راه ما عاديش بغيت تزاد السي كريم. عندك اكثر من 200 درهم اخاي، شي 1500 درهم. كندير اورونج كتمشي لهنا بزايد ها. نعم، وما شحال قالوا لك دابا؟ عاود ديال 55 54 وجا السوس. هاي. 55 54. شحال قالوا لك السي كريم؟ قالوا لي 1100، 1189 درهم. قالوا لك السيدي غير 100، واش ما كتسمعش السي كريم؟ يا 100. ديرها وجهك الصوت وتاكدوا منها. عندك التليفون كيدير haut-parleur؟ كيدير ها. اللوحك ودير عقلك. المهم عرفتي اش دير اخاي، انا راه شوية عندي الشغال. الله ينعل رباك، قول امين يا النصاب. واش انا تقول بني الكلب اللي رباك؟ الله ينعل اللي رباكم.